من هو المفقود؟ ومن هو المخفي قسراً؟ في أكثر من تعريف للمفقود والمخفي قسراً في القانون الدولي. رح نركز بهيدي الحصة على التعريفات الأكثر تداولاً. أولاً تعريف اللجنة الدولية للصليب الأحمر، ثم تعريف الاتفاقية الدولية لحماية جميع الأشخاص من الاختفاء القسري. ننتقل من بعدها للتعريف يلي تبناه قانون 105 اللبناني. بتعرف اللجنة الدولية للصليب الأحمر المفقود على الشكل التالي: الشخص الذي يكون مكان وجوده غير معروف لأقاربه أو الذي اعتبر مفقوداً استناداً إلى معلومات موثوق بها وفقاً للتشريعات الوطنية فيما يتعلق بنزاع مسلح دولي أو غير دولي أو حالة عنف داخلي أو اضطرابات داخلية أو كوارث طبيعية أو أي حالة أخرى قد تتطلب تدخل السلطة المختصة في الدولة. يشمل هذا التعريف الأشخاص الذين قبض عليهم خلال النزاع ومقاتلين فقدوا في القتال ويرجح أنهم قتلوا في المواجهات، بالإضافة إلى ضحايا القتل الجماعي وضحايا الاختطاف والجثامين غير المعترف إليها التي أحرقت على اعتبارها جثث أشخاص مجهولين. يعتبر مصطلح المفقود يلي بتتبناه اللجنة الدولية للصليب الأحمر الأكثر شمولاً، لأنه بدل على الضحايا الإخفاء القسري أو غير الطوعي خلال النزاع أو خارجه. أما الاتفاقية الدولية لحماية جميع الأشخاص من الاختفاء القسري يلي أقرتها منظمة الأمم المتحدة في العام 2006، فتعرف الإخفاء القسري على الشكل التالي: الاعتقال أو الاحتجاز أو الاختطاف أو أي شكل من أشكال الحرمان من الحرية يتم على أيدي موظفي الدولة أو أشخاص أو مجموعات من الأفراد يتصرفون بإذن أو دعم من الدولة أو بموافقتها، ويليه رفض الاعتراف بحرمان الشخص من حريته أو إخفاء مصير الشخص المختفي أو مكان وجوده مما يحرمه من حماية القانون. وبتنص المادة 24 من الاتفاقية بصراحة على الحق في معرفة الحقيقة، وبتأكد حق كل ضحية في معرفة الحقيقة بشأن ظروف الاختفاء القسري ومعرفة مصير الشخص المختفي، فضلاً عن حقه في حرية جمع واستلام ونشر معلومات لتحقيق هذه الغاية. هيدا بيعني إنه من مسؤولية الدولة تزويد الضحايا بالحقيقة عن مصير أحبائهم المفقودين، ويعتبر حق الأقرباء بمعرفة حقيقة مصير الأشخاص المختفين وأماكن وجودهم حقاً مطلقاً لا يخضع لأي قيد ولا ينتقص منه. ولازم نشدد إنه الحق في المعرفة ما بيمنع التمتع بالحقوق الأخرى مثل الحق في العدالة، وبيعني إنه ما في ولا أي سبب أو ظرف بما فيها حالات الطوارئ تسمح للدولة تتنصل أو تهرب من التزاماتها المتعلقة بالحق في معرفة الحقيقة. عائلات المفقودين والمخفيين هن أيضاً ضحايا جريمة الإخفاء القسري بحسب هيدا الاتفاقية. بيرتبط حق هيدا العائلات في العدالة ومعرفة الحقيقة بالحق في الإنصاف، وبيشمل الحق في الإنصاف عدد من التدابير من بينها إجراء التحقيقات وكشف الحقائق والتعويض أو جبر الضرر. وبتهدف الاتفاقية إلى منع حالات الإخفاء القسري ومكافحة الإفلات من العقاب، وبتعتبر أنه لكل شخص حق بعدم التعرض للإخفاء القسري حتى لو كان هيدا الشخص مقاتل أو محارب. بدأ التوقيع على الاتفاقية بشباط 2007 ودخلت حيز التنفيذ بكانون الأول 2010. 98 دولة وقعت على الاتفاقية، بس 64 دولة فقط صدقت عليها حتى اليوم. وقع لبنان الاتفاقية عام 2007، إلا أنه لم يقر المجلس النيابي حتى اليوم رغم مطالب الجمعيات والمنظمات المحلية المعنية بحقوق الإنسان. وبيتم رصد تنفيذ الاتفاقية من قبل اللجنة المعنية بالاختفاء القسري في الأمم المتحدة. ننتقل هلأ لتعريف القانون اللبناني للمفقود والمخفي قسراً
القانون 105 على 2018. استند واضعي قانون المفقودين والمخفيين قسراً واللي تبناه المجلس النيابي اللبناني بتشرين الثاني 2018 على تعريف المفقود والمخفي قسراً في القانون الدولي لحقوق الإنسان والقانون الدولي الإنساني على الشكل التالي: المفقود هو الشخص الذي يجهل أقرباؤه مكان تواجده نتاج نزاع مسلح دولي أو غير دولي أو خطف أو كارثة أو سبب آخر. المخفي قسراً هو المفقود نتيجة الاعتقال أو الاحتجاز أو الاختطاف أو أي شكل من أشكال الحرمان من الحرية الذي يتم على أيدي موظفي الدولة أو مجموعات أو أشخاص ويعقبه عدم الاعتراف بحرمان الشخص من حريته أو إخفاء مصيره أو مكان وجوده، ما يحرمه من حماية القانون.